A Saudi expert has said that the China-proposed Belt and Road Initiative helps consolidate China-Saudi Arabia relations in all aspects. وتأتي أيضا مبادرة الحزام والطريق في أهم الأجندة التي بين البلدين، خصوصا أن المملكة العربية السعودية تعد الشريك التجاري الأول الأكبر للصين في منطقة الشرق الأوسط. هناك أيضا تجاوز لموضوع التعاون الاقتصادي بين البلدين إلى موضوع التعاونات الثقافية وفي المجالات الأخرى، مثلا في التعاون بين البلدين في تعليم اللغة الصينية، في أيضا هناك ترويج كبير ومنتشر بين الصينيين للسياحة في السعودية. كل هذه تندرج في إطار مبادرة الحزام والطريق الكبيرة التي أطلقتها الصين عام 2013، وحتى الآن لا تزال تتطور أكبر وأكثر في ظل تطور العلاقات تحت إطار مبادرة الحزام والطريق. أعتقد أن العلاقات الصينية والسعودية وما يندرج تحتها من مشاريع ضخمة وعملاقة سيكون لها شأن كبير وواضح في المستقبل عندما نرى نتائج هذه العلاقات وهذه الاستثمارات والبرامج والمشاريع بين البلدين. أعتقد أننا سنراها بتتالي عبر السنين القادمة، بعضها سيكون في المستقبل القريب وبعضها سيكون له يعني امتداد بعيد في نتائجه المؤكدة، وهذا يعني في نفس الوقت سيكون له تأثير على توطيد العلاقة بين المملكة العربية السعودية وجمهورية الصين الشعبية بشكل أكبر من في جميع النواحي، سواء كانت السياسية والاقتصادية أو الثقافية والاجتماعية والسياحية.